الرسول صلى الله عليه وسلم فاز جولة فاز مرة وعائشة رضي الله عنها وارضاها فاز جولة. نعم. فالنبي صلى الله عليه وسلم حتى انت تصلي يا عبسي؟ انت تصلي؟ الحمد لله شيخنا والله ما بقطع. اكيد. السلام عليكم ورحمة الله. بداية، أنا لا أمانع من نشر أي مقطع لي من خطبة من محاضرة إذا كانت النية نشر الخير للناس، لكن أن يصل الأمر إلى الفبركة. مرة يوضع الرئيس بوتين في فيديو ويؤخذ مقطع لي وأنا أمدح صحابي ويوضع مدح لبوتين وينتشر بين الناس، وآخر يضع لي مقطع وأنا أنصت هكذا لآيات للقرآن لأحد الدعاء أو القراء ويوضع على أنني في دويتو مشترك مع شيخ، مشترك مع أرى فيديو لامرأة بشعرها كذا. يا إخوان اتقوا الله، اتقوا الله يا إخوان، والله هناك 1000 وسيلة لجمع المشاهدات. اتقوا الله. والله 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 كل من يفبرك هذه المقاطع ويضع لي مقطع في دويتو مع أحدهم ويضع هذه المقاطع المفبركة لن أسامحه وأنا خصيمه يوم القيامة. الشيخ الداعية محمود الحسنات، طبعا يا جماعة الخير مين منا ما بيعرفه؟ شيخ ألهم ملايين إذا مش مليارات الناس، يقرر بأنه يترك التيك توك وإلى الأبد بدون رجعة. طبعا يا شيخ أنا أعتقد بأنه قرارك هذا غير صائب، وأعتقد أنك يمكن استعجلت. عندك 8 مليون بني آدم بتابعوك وبيستفيدوا منك ومن معلوماتك اللي بتقدمها للدين، وأنا واحد من هذه الناس يا شيخ اللي بستفيد كتير من صفحتك، وبعرف انك انت حكيت انك بدك تترك الصفحة صدقة جارية للناس تستفيد منها وهيك، بس بدنا نشوفك كمان، ما بدنا اياك تترك. ان شاء الله يا رب تشوف هذا الفيديو يا شيخ وتتراجع عن قرارك اللي اخذته. بارك الله فيك وجزاك الله خير على كل شيء قدمته وعلى كل معلومة استفدنا منك فيها. الله يكتب لك اياها في ميزان حسناتك يا شيخ.